الاكاونتنج سايكل، الدوره المحاسبيه. دي عباره عن عمليه محاسبيه من 9 خطوات. ازاي المحاسبين بيشتغلوا؟ الدوره المحاسبيه والتي يشار اليها ايضا باسم عمليه المحاسبه هي سلسله من الاجراءات في جمع ومعالجه وابلاغ المعلومات الماليه. وكما تم تعريفه في الدروس السابقه، تتضمن المحاسبه تسجيل المعلومات الماليه وتصنيفها وتلخيصها وتفسيرها. يتم تقديم المعلومات الماليه في تقارير تسمى القوائم الماليه (financial statements), القوائم الماليه. ولكن قبل ان يتم اعدادها يحتاج المحاسبون الى جمع المعلومات حول المعاملات التجاريه ثم تسجيلها ومقارنتها للتوصل الى القيم التي سيتم تقديمها في التقارير. ولا تنتهي الدوره بعرض القوائم الماليه. هناك حاجه الى خطوات لاحقه التي يجب القيام بها لاعداد نظم المحاسبه للدوره التاليه. ايه الخطوات؟ الاكاونتنج سايكل ستيبس او الاكاونتنج بروسيس، بيسموه كده او بيسموه كده. اول حاجه بحدد وبحلل المعامله التجاريه، بعمل identifying and analyzing business transactions، بيسموه financial transaction occurs، بيحصل معايا الحدث التجاري. وتبدا عمليه المحاسبه بتحديد وتحليل المعاملات والاحداث التجاريه. ولا يتم تسجيل جميع المعاملات والاحداث في نظام المحاسبه، بل يتم تضمين فقط تلك المتعلقه بكيان الاعمال في العمليه. واخد بالك؟ يعني انا ماليش دعوه باصحاب الشركه، يعني اصحاب الشركه راحوا اشتروا عربيات مثلا، انا كشركه انا ماليش دعوه، انا شخصيه اعتباريه منفصله عن مالكيها. فاللي بتتسجل في سجلاتي وفي دفاتري هي المعاملات الخاصه بالشركه بس. فيقول لك على سبيل المثال لا يتم احتساب القرض الشخصي للمالك والذي ليس له علاقه بالكيان التجاري. واحد اخذ قرض ليه؟ راح يجيب عربيه مثلا، راح يتفسح، اي حاجه مش بتاعتي انا. These events are starting point from which the rest of the accounting cycle will follow. يعني الحدث هنا او ان انا يحصل الحدث التجاري ده اول حاجه عندي في الدوره المحاسبيه. ثم يتم تحليل المعاملات المحدده لتحديد الحسابات المتاثره والمبالغ المطلوب تسجيلها. تتضمن الخطوه الاولى اعداد مستند العمل، البيزنس دوكيومنتس او المستندات المصدره، السورس دوكيومنتس، الاثنين نفس المعنى. ويعمل مستند العمل كاساس لتسجيل المعاملات، الدوكيومنتري ايفيدنس. يعني انت بيبقى عندك مثلا فاتوره، واخد بالك، عندك مستند كده دوكيومنتري، واخد بالك، بيثبت المعامله. فبناء على المستند ده انت بتحط وبتسجل قيودك. هل شرط في كل المعاملات ان يكون في مستند؟ المعايير قالت لك لا، لو ما عندكش مستند تقدر تسجل المعامله برضه. لان انت ممكن مثلا بيجي اوقات بتدفع فلوس ما بتاخدش عليها مستندات، بتدفع فواتير، بتدفع اي حاجه ما تاخدش عليها مستند. ففي الحاله دي خلاص هتعمل ايه؟ مش هتسجل الفلوس دي؟ لا، لازم تسجلها. فخلاص مش المعيار سامح لك بانك ينفع تسجلها، وتحديدا يعني المعايير الدوليه الاي اف ار اس. خلينا نشوف سؤال هنا. Which one of the following document is prepared for documentary evidence by business؟ تمام، من الجاي بيتم اعداده كدوكيومنتري ايفيدنس، كدليل مستند يعني بواسطه العمل. الانفويس، الفوتشر، ولا الريسيت، كلهم ولا اول اوف اباف، كلهم يعتبروا دوكيومنتري ايفيدنس. فالاجابه دي. الانفويس الفاتوره، الفوتشر اللي هي برضو الفاتوره، الريسيت اللي هو الايصال. الفرق بقى ما بين الحاجات دي يعني هي بقى يعني الاسئله دي اللي بتتسالها في الانترفيو الرخم، اللي هو بيبقى قاعد قدامك واحد متذاكي كده وبيقعد يسالك في الاسئله دي. فبصراحه يعني انا عمري ما حاولت اعرف الفرق ما بينهم بصراحه، بس عادي يعني لو محتاجين نعرفوا الفرق ما بينهم هنبقى نعرفه. نكمل. دي اول خطوه. تاني خطوه التسجيل في السجلات، اعمل ريكوردنج ان ذا جورنالز. انا حصل عندي الحدث، عرفت الحدث ده بيأثر فين، معايا المستند بتاعه، بعد كده بقى بعمل الريكوردنج، التسجيل. ميك انتريز انتو جورنال. تمام، بشكل تاني ان انا بعمل قيود في الدفاتر. السجل هو دفتر سواء كان ورقي او الكتروني يتم فيه تسجيل المعاملات. which transactions are recorded. يتم تسجيل المعاملات التجاريه باستخدام نظام مسك الدفاتر المزدوجه القيد، ويتم تسجيلها في قيود دفتر اليوميه التي تحتوي على حسابين على الاقل، واحد مدين والثاني دائن. لتبسيط عمليه التسجيل غالبا ما تستخدم الدفاتر اليوميه الخاصه للمعاملات التي تتكرر بشكل متكرر زي المبيعات والمشتريات والايصالات النقديه والمدفوعات النقديه، ويستخدم الدفاتر العام لتسجيل تلك التي يمكن ادخالها في السجلات الخاصه. يتم تسجيل المعاملات بترتيب زمني وعند حدوثها. برضه يعني الحاجه لما بتتسجل بناء على الترتيب الزمني. فيعني انا زي ما كان جايب قبل كده، قال لك اكتوبر في 1، وبعدين حصل حدث تاني في اكتوبر في 5، وبعدين حدث ثالث في اكتوبر في 10. فوقت حدوث الحدث بيتسجل. ما ينفعش تيجي في اكتوبر 1 وبعدين تسجل لي حدث في 5 وبعدين تيجي تروح مسجل حدث في 4 مثلا 4. لا، الشكل ده مش مقبول، لازم يبقى بالترتيب.
تعرف السجلات ايضا باسم سجلات القيود الاصليه، البوكس اوف اوريجينال انتري. احنا برضه يا جماعه في الاخر هناخد مثال شامل على الاكونتنج سايكل، فاي حاجه مش واضحه معاك هنا هتوضح معاك في المثال الشامل ان شاء الله. ثالث حاجه ترحيل الى دفتر الاستاذ، بعمل بوستنج تو ليدجر، بيسموه الجنرال ليدجر او الليدجر. بوست انتريز تو جنرال ليدجر اللي هو دفتر الاستاذ العام، ده المسمى بالعربي. يعرف دفتر الاستاذ ايضا باسم دفتر القيود النهائيه، البوكس اوف فاينل انتري، وده عباره عن مجموعه من الحسابات تعرض التغيرات التي تم اجراءها على كل حساب نتيجه للمعاملات السابقه وارصدتها الحاليه. وبعد ترحيل كافه الحركات الى دفتر الاستاذ يمكن الان تحديد ارصده كل حساب، بعرف بقى الكاش عندي عامل ازاي، الاكونت ريسيفبل عامله ازاي، التزاماتي عامله ازاي، كل الكلام ده. على سبيل المثال سيتم تحويل جميع عمليات الجانب المدين والدائن الخاصه بقيود دفتر اليوميه الى الحساب النقدي في دفتر الاستاذ. فانا عندي كاش اكونت في الجنرال ليدجر، بفتح الكاش اكونت اشوف الجانب الديبت بقى عندي عامل ازاي، الجانب الكريدت اللي هي كل الحسابات اللي انا عملت لها قيود قبل كده، عملت لها بوستنج نقلتها للليدجر. طبعا الموضوع ده في السيستمز والسوفت ويرز وكده سهل جدا، يعني بتدخل القيد وبتعمل بوستنج على طول، او السينيور بتاعك هو اللي بيعمل البوستنج. سنكون قادرين على حساب الزيادات والنقصان في النقد، وبالتالي يمكن تحديد الرصيد النهائي للنقد. الخطوه الرابعه ميزان المراجعه غير المعدل، الان ادجستد ترايل بالانس، بيسموه كوندكت ترايل بالانس. يتم اعداد ميزان المراجعه لاختبار المساواه بين جانب المدين والدائن. يتم استخدام جميع ارصده الحسابات في دفتر الاستاذ وترتيبها في تقرير واحد. بعد ذلك يتم اضافه جميع الارصده المدينه، ويتم ايضا اضافه جميع الارصده الدائنه، ويجب ان يكون اجمالي المدين يساوي اجمالي الدائن. وبيقول لك عند اكتشاف الاخطاء يتم اجراء تصحيح للقيود لتصحيحها او عكسها او عكس تاثيرها. ولاحظ مع ذلك ان الغرض من ميزان المراجعه هو فقط اختبار المساواه بين اجمالي الارصده المدينه واجمالي الارصده الدائنه، وليس تحديد صحه السجلات المحاسبيه. فخد بالك ممكن يبقى عندي ميزان مراجعه الجانب المدين يساوي الجانب الدائن، لكن مش مظبوط، السجلات المحاسبيه عندي مش مظبوطه. ايه اللي حصل؟ سجلت انا معامله غلط في الجانب المدين وسجلتها غلط في الجانب الدائن. واخد بالك؟ يعني انا بعت مثلا حاجه واخدت كاش، اخدت 1000، رحت انا مسجل 10000 ورحت عامل سيلز بكام؟ ب 10000. لما اجي اعمل ميزان المراجعه الجانب الكريدت ب 10، الجانب الديبت ب 10، الدنيا عندي زي الفل. واخد بالك؟ او حصل ان انا بعت حاجه وما سجلتش القيود خالص، بعتها ب 10000 مثلا وما سجلتش القيود خالص، فهتفضل برضو عندي ميزان مراجعه مظبوط. يمكن ان توجد بعض الاخطاء حتى لو كان الجانب المدين مساويا للجانب الدائن، زي مثلا الترحيل المزدوج، الدبل بوستنج، ان انا ارحل حاجه مرتين، يعني انا بعت حاجه وعملت لها بوستنج مرتين. او الفشل في تسجيل معامله، الفيلر تو ريكورد ا ترانزاكشن، حصلت عندي معامله ما عرفتش اسجلها. خامس خطوه بعمل حاجه اسمها قيود التسويه او بيسموها التسويات الجرديه، الادجستنج انتريز. يتم اعداد قيود التسويه كتطبيق لاساس الاستحقاق المحاسبي اللي هو الاكروال بيزس. في نهايه الفتره المحاسبيه قد يتم تكبد بعض المصروفات ولكن لم يتم تسجيلها في الدفاتر. قد تم كسب بعض الدخل ولكن لم يتم تسجيله في الدفاتر. يتم اعداد قيود التسويه لتحديث الحسابات، اعمل ابديت اوف اكونتس قبل تلخيصها في القوائم الماليه، ويتم اجراء قيود التسويه للاكروال اوف انكم، المستحق من الدخل او استحقاق المصروفات، الاكروال اوف اكسبنسز، التاجيل، الديفرالز، زي مثلا في طريقه اسمها طريقه الدخل الانكم ميثود او اللايبيليتي ميثود، مش عليك الكلام ده. البري بيمنتس اللي هي المدفوعات المسبقه، برضه في طريقه اسمها الاسيت ميثود والاكسبنس ميثود. والديبريشيشن، المخصصات الالاونس اللي هي مخصصات الديبريشيشن اللي هو الهلاك، برضه يعني هي الفكره انك في قيود ما بتبقاش اتعملت خلال الفتره، ما سجلهاش المحاسب خلال الفتره، لكن لازم تتسجل لانها مرتبطه بالفتره، فدي بنسميها الادجستنج انتريز، قيود التسويه، عشان الاكروال بيزس بتاعي اساس الاستحقاق. تفاصيل هنا مش محتاجها قوي. اللي عايزك تاخد بالك منه ان انا عشان اطبق الاكروال بيزس لازم اعمل ادجستنج انتريز. في السيستمز والسوفت ويرز وكده برضه الحاجات دي بتتعمل تلقائي، يعني مفيش حد بيعملها خالص، البرنامج نفسه دي اخر السنه يعمل لك الادجستنج انتريز دي، وبعدين يطلع لك حاجه اسمها الادجستد ترايل بالانس، ميزان المراجعه المعدل. يمكن اعداد ميزان المراجعه المعدل بعد اجراء قيود التسويه وقبل اعداد القوائم الماليه. هذا الاختبار ما اذا كانت الارصده المدينه تساوي الارصده الدائنه بعد اجراء قيود التسويه. بعد كده بيطلع القوائم الماليه فاينانشال ستيتمنتس. وطبعا يا جماعه يعني برضو الاكاونتنج سايكل من كتاب لكتاب، من منهج لمنهج، من مدرسه لمدرسه بتختلف. فانا جبت لك هنا 9 خطوات، هتلاقي في كتب ثانيه عدد خطوات مختلف بشكل مختلف عادي، يعني كلهم نفس الفكره. عندما تكون الحسابات محدثه بالفعل وتم اختبار المساواه بين الجانب المدين والجانب الدائن، يمكن الان اعداد القوائم الماليه. والقوائم الماليه هي المنتجات النهائيه لنظام المحاسبه.
تتكون مجموعه كامله من القوائم الماليه من قائمه الدخل الشامل او قائمه الدخل والدخل الشامل الاخر. ده المسمى الجديد للانكم ستيتمنت، بيسموها دلوقتي الستيتمنت اوف كومبريهنسيف انكم. تمام. او اللي بيسموها البروفيت اند لوس اند اذر كومبريهنسيف انكم، ده التسميه بتاعت الاي اف ار اس. ما بقاش في حاجه اسمها انكم ستيتمنت، لكن عادي هي نفس المعنى. فعندي الانكم ستيتمنت والاذر كومبريهنسيف انكم اللي هو الدخل الشامل الاخر. الدخل الشامل الاخر ده عباره عن برضه حاجات ما بتتسجلش في الانكم ستيتمنت، انت مش مطالب بيها. في الاف ام في اي انت مش مطالب تعرف مكونات الدخل الشامل الاخر، انت مطالب تعرف قائمه الدخل مكوناتها عامله ازاي، الميزانيه عامله ازاي اللي هي المركز المالي، التدفقات النقديه، والتدفقات النقديه دي اللي هنتكلم عنها ان شاء الله المحاضره اللي جايه. طيب قائمه التغيرات في حقوق الملكيه دي قائمه برضه ستمنت اوف تشينجز ان ايكويتي. وعندي قائمه المركز المالي او الميزانيه العموميه الستمنت اوف فاينانشال بوزيشن او بالانس شيت. الاي اف ار اس برضه لغت مصطلح البالانس شيت ده، بقى اسمها الستمنت اوف فاينانشال بوزيشن. رابع حاجه قائمه التدفقات النقديه الستمنت اوف كاش فلوز. وبعدين الديسكلوجرز او النوتس على القوائم الماليه، فبيبقى في ملاحظات وايضاحات على القوائم الماليه، ودي جزء لا يتجزأ من القوائم الماليه، وبدون الملاحظات او الايضاحات القوائم الماليه ملهاش اي لازمه. وبعدين بيعملوا حاجه اسمها كلوزنج انتريز، يتم اغلاق الحسابات المؤقته والاسميه اللي هي الحسابات المرتبطه بقائمه الدخل، بيسموها النومينال اور تمبرري اكاونتس، لاعداد النظام للفتره المحاسبيه التاليه تشمل الحسابات المؤقته حسابات الدخل والمصروفات والمسحوبات، ويتم قياس هذه العناصر بشكل دوري. ويتم اغلاق الحسابات في حساب موجز سامري اكاونت، عاده بنسميه ملخص الدخل انكم سامري، ثم يتم اغلاقها بعد ذلك في حساب راس المال المناسب. ولاحظ ان القيود الختاميه تتم فقط للحسابات المؤقته. الكلوزنج انتري ده بيتعامل على الحسابات المؤقته اللي هي مرتبطه بقائمه الدخل. طب الحسابات المرتبطه بالميزانيه اللي هي الاسيتس واللايبيلتيز والكابيتال والحاجات دي، قال لك الحسابات الحقيقيه او الدائمه اللي هي بتاعت الميزانيه لا يتم اغلاقها. وانا حطيت لك هنا فروقات ما بين حسابات قائمه الدخل وحسابات الميزانيه، برضو ايه ابقى اقراها كده احسبها لك، نفس الكلام اللي احنا قلناه. بيعملوا بعد كده حاجه اسمها البوست كلوزنج ترايل بالانس، ميزان المراجعه بعد الاغلاق او ميزان المراجعه الختامي. في دوره المحاسبه تتمثل الخطوه الاخيره في اعداد ميزان المراجعه بعد الاغلاق. ميزان المراجعه الان جاهز لاختبار المساواه بين عناصر الجانب المدين وعناصر الجانب الدائن بعد اجراء قيود الاغلاق. ونظرا لان الحسابات المؤقته مغلقه بالفعل في هذه المرحله، فان ميزان المراجعه بعد الاغلاق يحتوي على الحسابات الحقيقيه فقط. ميزان المراجعه هنا بيشمل بس على الحسابات بتاعه البالانس شيت. برضه يا جماعه كل الحاجات دي السيستم هو اللي بيعملها، انت ما بتعملش حاجه من الحاجات دي خالص، مالكش دعوه بيها خالص. وبرضه الترتيب بتاع الاكونتنج سايكل بيختلف من مكان لمكان، فعادي خالص، خليك يعني ايه فليكسبل، خليك مرن. عاشر حاجه بيعمل عكس القيود. عاشر حاجه دي خطوه اختياريه، هو قال لك هنا ان هم 9 بس، لكن قال لك خطوه اختياريه بتتعمل في بدايه الفتره المحاسبيه. خطوه اختياريه يتم اعدادها في بدايه الفتره المحاسبيه الجديده لتسهيل عمليه تسجيل اكثر سلاسه واتساق. في هذه الخطوه يتم عكس قيود التسويه التي تم اجراءها لاستحقاق الدخل واستحقاق المصروفات وفقا لطريقه الدخل والمدفوعات المقدمه بموجب طريقه المصروفات. سيبك من الكلام ده كله وخلينا نخش على المثال. الكومبريهنسيف اكزامبل، المثال ده من كتاب اسمه كيسو. كيسو ده عنده كتب كتير، من الكتب المشهوره عنده كتاب اسمه انترميديت اكاونتنج.